السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد. درس اليوم les articles partitifs، أدوات التجزئة اللي هي du، de la، de l'apostrophe و des. بالنسبة لهذا الدرس سبق لي وأن قمت بشرحه، لكن الصورة لم تكن واضحة، لهذا قمت بإعادته. الهدف من درس اليوم هو التعرف على معنى أدوات التجزئة في الجملة، وثانيا التعرف على استعمال كل أداة من هذه الأدوات على حدة، وسنرى أيضا متى تتحول أدوات التجزئة إلى de. أدوات التجزئة du، de la، de l'apostrophe و des سميت بهذا الاسم، يعني بأدوات التجزئة، لأن معناها في الجملة يكون جزء من الشيء أو القليل منه، وليس الشيء كله. مثال: Je bois du lait. Je bois أشرب du lait من الحليب. معنى أداة التجزئة du في هذه الجملة تعني أشرب القليل من الحليب وليس الحليب كله. ونمر الآن إلى استعمال أول أداة تجزئة اللي هي du. تستعمل du مع الاسم المذكر المفرد، يعني الاسم الذي يأتي بعد du يكون دائما اسم مذكر مفرد. Par exemple: مثال: Je mange du fromage. Je mange آكل du fromage يعني من الجبن. إذن هنا استعملنا du لأن الكلمة التي بعدها اللي هي fromage هي masculin singulier، يعني مفرد مذكر، لهذا استعملنا du. ونمر إلى ثاني أداة من أدوات التجزئة اللي هي de la. de la تستعمل مع الاسم المؤنث المفرد، يعني الكلمة التي تأتي دائما بعد de la تكون اسم مؤنث مفرد. Par exemple: Je mange de la salade. Je mange آكل de la salade يعني من السلطة. إذن استعملنا de la لأن الكلمة التي بعدها اللي هي salade هي كلمة féminin singulier، مؤنث مفرد، لهذا استعملنا de la. ثالث أداة تجزئة اللي هي de l'apostrophe تستعمل مع الاسم المفرد الذي يبدأ بفويل أو H غير منطوقة. Par exemple: Je bois de l'eau. هنا استعملت de l'apostrophe لأن كلمة O اللي هي الماء تبدأ بفويل اللي هو E، لهذا استعملنا de l'apostrophe. آخر أداة تجزئة اللي هي des وتستعمل مع الاسم الجمع سواء كان مذكر أو مؤنث. Par exemple: مثال: Je mange des fruits. Je mange des fruits. هنا استعملنا des لأن fruits في الجمع، يعني كلمة في الجمع، لهذا استعملنا des. إذن du تستعمل مع الاسم المفرد المذكر، de la تستعمل مع الاسم المفرد المؤنث، de l'apostrophe تستعمل مع الكلمة التي تبدأ بفويل أو H غير منطوقة، وأخيرا des تستعمل مع الجمع سواء كانت الكلمة الجمع مذكر أو مؤنث نستعمل des. والآن نمر إلى الحالات التي تتحول فيها أدوات التجزئة إلى de. ونبدأ بأول حالة هي les adverbes de quantité، يعني ظرف الكمية. إذا كان في الجملة كلمة لها علاقة بالكمية فإننا نستعمل de. هذه الكلمات par exemple بحال مثلا peu قليل، trop كثير، beaucoup كثير. يعني إذا وجدنا كلمة من هذه الكلمات أو كلمة أخرى لها علاقة بالكمية فإننا نستعمل de. Par exemple: Il mange trop sucre. إذن هنا ما هي أداة التجزئة التي يجب أن أستعملها؟ لدينا sucre هي يعني كلمة masculin singulier، يعني مذكر مفرد، يعني يجب أن نستعمل معها du. ولكن لوجود ظرف الكمية اللي هو trop، يعني trop هي كلمة لها علاقة بالكمية، لا نستعمل du ونستعمل de. Il mange trop de sucre، ولا نقول il mange trop du sucre.
نستعمل دو لوجود ظرف الكمية. والآن نمر إلى الحالة الثانية التي تتحول فيها أداة التجزئة إلى دو. les adjectifs الصفات. إذا كانت الجملة تتضمن صفة معينة فإننا نستعمل de. Par exemple, j'ai beaux vêtements يعني لدي ملابس جميلة. إذا هنا beaux vêtements يعني هي جمع، يعني في الجمع يجب أن أستعمل des، ولكن لوجود الصفة beau اللي هي جميلة هي صفة سنستعمل de. ونكتب j'ai de beaux vêtements. j'ai de beaux vêtements ولا نكتب j'ai des beaux vêtements. ونمر إلى الحالة الثالثة والأخيرة التي تتحول فيها أدوات التجزئة إلى دو، وهي la négation النفي. يعني إذا كانت الجملة منفية نستعمل دائما دو. Par exemple, je mange des fruits. هذه جملة مثبتة يعني ليست جملة منفية، إذن استعملنا دي مع الجمع. في النفي نقول je ne mange pas de fruits. je ne mange pas de fruits. يعني هنا في النفي تلاحظون بأن fruits يعني كلمة في الجمع ولم تأخذ دي وأخذت دو لأن الجملة منفية. إذن الحالات التي تتحول فيها أدوات التجزئة إلى دو هناك 3 حالات. الحالة الأولى les adverbes de quantité، يعني إذا كانت الجملة تتضمن كلمة لها علاقة بالكمية فإننا نستعمل de. الحالة الثانية les adjectifs يعني الصفات، إذا كانت الجملة تتضمن صفة معينة فإننا نستعمل de. والحالة الثالثة والأخيرة هي la négation، يعني عندما تكون لدينا جملة منفية فإننا نستعمل de. حالة خاصة avec le verbe être le partitif ne change pas à la forme négative. يعني عندما يكون لدينا الفعل être في الجملة فإن أداة التجزئة لا تتحول إلى de في الصيغة المنفية. Par exemple, c'est du poison. c'est du poison. هذه جملة مثبتة يعني غير منفية. إذا أردت تحويلها إلى الصيغة المنفية نقول ce n'est pas du poison. كما تلاحظون أداة التجزئة du في الجملة المثبتة لم تتغير في الصيغة المنفية. لماذا؟ لأن لدينا الفعل être. إذن أداة التجزئة لا تتحول في الصيغة المنفية عندما تستعمل مع الفعل être. ونمر إلى تمرين تطبيقي لاستعمال أدوات التجزئة. لدينا 5 جمل سوف نحاول وضع أداة التجزئة المناسبة في كل جملة. ونبدأ بأول جملة je mange viande. إذن viande هي كلمة féminin singulier يعني مؤنث مفرد، إذن نستعمل de la. ونقرأ je mange de la viande. الجملة الثانية elle boit jus d'orange. elle boit تشرب jus d'orange وعصير الليمون. إذن هنا jus d'orange عصير ليمون هو كلمة يعني مفرد مذكر، إذن نستعمل du. ونقرأ elle boit du jus d'orange. الجملة الثالثة il achète beau cadeau. إذن beau cadeau في الجمع، إذن يعني كلمة في الجمع يجب أن أستعمل des. قلنا ولكن لأن beau يعني هي صفة هي adjectif سنستعمل de. ونقرأ il achète de beaux cadeaux. نمر إلى الجملة الرابعة je ne veux pas miel. je ne veux pas لا أريد miel يعني من العسل، لا أريد من العسل. إذن هنا miel كلمة مفرد مذكر يجب أن أستعمل du، ولكن لأن الجملة منفية سنستعمل de. ونقرأ je ne veux pas de miel يعني لا أريد من العسل. وآخر جملة j'ai peu temps. j'ai peu يعني لدي القليل من الوقت. le temps هو الوقت. إذن هنا كلمة temps هو c'est un mot masculin singulier يعني هو اسم مذكر مفرد، يعني من المفروض أن نستعمل معه du، ولكن لأن هناك
ظرف الكمية في الجملة اللي هو peu قليل، يعني هي كلمة لها علاقة بالكمية، سنستعمل de. ونقرأ j'ai peu de temps، لدي القليل من الوقت. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. إذا استفدتم اضغطوا لايك للفيديو وفعلوا الجرس لكي يصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في درس قادم.